من ورا ظهري صميم؟ على الاقل قل لي، او لا شلون تقول لي وانت طابخها من ورا ظهري؟ شنو طابخها من ورا ظهرك؟ شبيك؟ ولك عيب، هو والله عيب. يعني عادي عندك اذا شاب يرسمني وانت تشوف رسمتي بالصدفة واني ما قايلت لك، ما راح تفسرها غير تفسير؟ وين العيب اذا رسمتني؟ وين الاهانة؟ ما دافتهم. اصلا اني شفت نظراتك البارحة وحسيت اكو شيء يصير من ورا ظهري. روح صميم، مبروك عليك زينة. ايش بيش؟ بعدني دا احكي وياك، دوقفي، مو دا احكي وياك، شكو؟ لسانك ما يطخ بلساني بعد. انت يطلع منك كل هذا؟ يعني الشعارات والمواقف طلعت قناع؟ ياهو تعجبك بالتحرير تخلي عينك عليها، يوم رفل يوم زينة، وباكر الله اللي يعلم ايش كم وحدة بعد، واني نايمة ورجلي بالشمس. اوقفي، مو دا احكي وياك. رفل، هاي ايش بنظرك انا طلعت؟ مو دا احكي وياك، واقفي. علقت مو؟ هاي ايش بيها تخبلت؟ يا معود انت ما شفت استوت بالبنيه. والله عيب هاي التصرفات، والله العظيم عيب.